عبد الحليم عمل 16 فيلم عربي. مشهورين طبعا كلهم وكلنا اتفرجنا عليهم وبنحبهم قوي. بس بلاحظ حاجه في افلام عبد الحليم، ان هو لما بيزعل بيعمل حاجه معينه في كل فيلم، بيعبر فيها عن زعله وحزنه وغضبه. ايه الحاجه دي بقى؟ هو ده اللي هنعرفه النهارده في الفيديو. قبل ما نبدا الفيديو نسمي الله ونصلي على رسول الله. معاكم امل في اعز الناس، ويلا بينا على الفيديو. عبد الحليم معظم افلامه فيها الطابع طبعا الرومانسي والاغاني العاطفيه الجميله، والاغاني بيبقى في نص الفيلم كده لازم اغنيه فيها عتاب او شجن او حزن او زعل. نلاحظ بقى في الشجن او الحزن او الزعل انه عبد الحليم بياخد جنب كده، بس بيروح البحر. تعالوا نشوف فيلم ايه مثلا. هنبدا الاول بفيلم مثلا، نبدا بفيلم ايام وليالي. ايام وليالي غنى فيه اغنيه ايه ذنبي ايه ما تقولي عليه، كانت جنب البحر. إيه ذنبي إيه ما تقولي عليه، تخصمني ليك لما أنت حبيبي. وبعد كده في فيلم حكاية حب، غنى في يوم في شهر في سنة برضو على البحر. في يوم، في شهر، في سنة. وفي فيلم البنات والصيف غنى أغنية راح راح، ودي كانت برضو على البحر. أملي وراح، خد قلبي وراح، خد نور أحلامي، خد من أيامي كل الأفراح، وراح راح راح راح. ولما في فيلم أبي فوق الشجرة برضو زعل من حبيبته، راح يغني الأغنية على البحر، وكانت أغنية مشيت على الأشواك. وأعتقد نفس الشاطئ ده هو اللي كان فيه أغنية في يوم في شهر في سنة. مشيت مشيت على الأشواق، وجيت لأحبابك. اما بقى اغنيه بتلوموني ليه غناها على البحر برضو، بس ما كانش زعلان، لا كان زعلان برضو. كان زعلان لان الجمهور كسفه فراح على البحر، فلما هي قابلته على البحر غنى برضو اغنيه بتلوموني ليه. بتلوموني ليه تا لو شفتم عيني تا حلوين قد ايه ترى، هتقولوا انشغالي وسود الليالي مش كتير عليه، ليه بتلوموني؟ دايما معظم الاغاني بتكون على البحر، لان البحر دايما من وجهه نظر المخرج او حتى احنا لما بنقعد على البحر كده ونبص ليه نظره عميقه، في كده حزن الم، في حاجه هو بيطلع طاقه سلبيه. فممكن نكون تفريغ طاقه سلبيه ان احنا نتفرج على البحر ونقول سبحان الله، بيدي راحه. يعني ممكن الانسان الزعلان ده ويقعد على البحر فعلا يحس براحه نفسيه، فهو زي ما تقولوا يعني بيروح ايه، يفرغ زعله للبحر او بيروح يشتكي للبحر. برضه في فيلم البنات اليوم غنى ظلموه، وبرضه راح على حته كده من البحر. طول عمري قلبي خالي وساف من الغرام، من كل يمشي جارح في نظرة وابتسام. معظم الافلام اللي هو زعل فيها وراح على البحر، وده كان اللي بيعمله عبد الحليم في الافلام. لما بيزعل بيبقى عنده زي طاقه سلبيه من وجهه نظر المخرج، ففعلا بتروح مع البحر. بس الاغاني كلها على البحر فعلا جميله قوي. وفي اغاني برضو مبهجه على البحر، يعني عندكم مثلا قاضي البلاج كانت على البحر. دقوا الشماسي، دقوا الشماسي، دقوا الشماسي، دقوا الشماسي على البلاج، دقوا الشماسي. كنت فين وانا فين كانت في البحر. كنت فين وانا فين، جيت لي منين، والايام دي كانت غايبه عني فين. اغاني تانية كتيرة ممكن تكون في البحر بس مبهجة، لكن الاكتر هي الاغاني اللي فيها لمسة حزن، بتكون على البحر اكتر شوية من الاغاني المبهجة. في انا لك على طول، بس دي جوه البحر برضو.
اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وهو فيديو خفيف كده لطيف، وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه.